الشاومي هذه ديما تتهز الباره وتتصعب الماموريه على الشركات الاخرين. اليوم تنقدم لكم الريدمي 15. هذا الاخوان فيه جوج حوايج اساسيين ورئيسيين ما كاينينش عند شي شركة واحدة اخرى في هاد la gamme هذه بتاتا. عندنا اول حاجة اللي هو التردد ديال الشاشة، ماشي 60 وماشي 90 وماشي 120، 144 هرتز. بمعنى انت تصفح فيسبوك انستغرام حلاوة حلاوة. زيادة على ذلك الحاجة الثانية هي البطارية 7000 ملي امبير، ما هي 5000 ما هي 6000. التليفون اللي نقدر نقول لك عليه يومين ديال البطارية بدون ما تهز الهم انك تشارجيه. بطبيعة الحال هو هذا التليفون ديالنا الاخوان تيجينا بالنسخة ديال 6 في ال RAM، 6 زائد 6 تعطينا 12، 128 جيجا في stockage، écran عملاقة 6.9 pouces full HD plus كما قلنا بالتردد ديال 144 هرتز، المعالج سناب دراغون 685. تليفون اللي تيبقى مخير. عندك هنا chargeur 33 واط في العلبة، هذه تنشكر عليها الشركة ديال الشاومي، كاين بعض الشركات دابا الله يسمح لهم. عندك كاميرا اساسية خلفية 50 ميجا بكسل، كاميرا السيلفي 8 ميجا بكسل. تليفون ايه في الجمال اللهم بارك، ك design كشكل شي حاجة اللي ناضيه الاخوان. 1650 درهم وتستافد من عام ونصف من الضمان من طرف شركة شاومي. شوف اللي نقدر نقول لك عليه انا في هذا الثمن تقريبا احد افضل الخيارات اللي تقدر انك تفكر فيها الا بغيتي تشري تليفون راه هو هذا.